Hello les copines, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح نتوما تشوفوا في هاد la vidéo. اليوم نتلاقاو في فيديو اللي تحبوها بزاف، اللي هي مشترياتي لفصل شتاء خريف. Donc اليوم راح نشارك معكم les pièces اللي اخترتهم انهم يكونوا في la garde-robe تاعي لفصل الخريف والشتاء في هاد la saison. راح ن partager معكم des chaussures، des sacs، des vêtements، كلش. وثاني راح نشارك معكم حوايج وصلوني من le site New Chic، حوايج vraiment de qualité، tendance، à la mode. وثاني راح نشارك معكم الحوايج اللي راهم disponibles في la collection تاعي، كيما هاد la tunique اللي راني لابسها راهي disponible في ماجدولين collection. La collection تاعي مخدومه en simili cuir، vraiment de qualité، موش هذاك اللي يتقشر ولا اللي vraiment de qualité. جايه كيما هكا، voilà، فيها بزاف les volants. هادي c'est une tunique liquette، ماهيش robe، donc disponible في هاد la couleur. وكاين بزاف حوايج اللي درتهم لكم في ال collection تاع الشتاء والخريف، donc ما تنساوش تروحوا تشوفوا صفحه الانستغرام تاعي، خليها لكم تحت في صندوق الوصف. ما تلقاو bien sûr la livraison disponible كامل les ولايه، les tailles aussi disponibles. مع الاخر نزيد نعطيكم الحوايج اللي راهم disponibles في ال collection، donc بقاو jusqu'à la fin تاع la vidéo. كومونديو علينا، نقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، ونبداو. على بالي طولت عليكم، c'est parti. معكم des chaussures، des sacs، des vêtements et tout. Sinon بغيت نقول لكم باللي الحوايج راح نعطيهم لكم كامل تلقاو le lien تاعهم تحت في صندوق الوصف. وثاني عندي لكم un code promo، code خصم، في حاله ما شريتوا اي حاجه من le site تستخدموا le code promo راح ينقصوا لكم 15%. Donc نبداو ب le premier article اللي لحقني من le site New Chic، اللي هما هاد les bottes، هاد les bottines اللي راهم دايرين حاله، راهم très très tendance، très à la mode في هاد la saison في الشتا. Donc جايين كيما هكا، surtout la couleur هذه اللي جايه هكا blanc cassé ولا blanc sale، راهي دايره ال buzz وراهي super tendance. Donc هاد les bottines vraiment كي وصلوني من عندهم j'étais choquée من la qualité، vraiment on dirait pas شريتو من un site chinois، vraiment de très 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 bonne qualité. شوفوا من هنايا يجي هكا côtelé كيما هكا، style bottine chaussette، ومن هنايا يجي كيما هكا، vraiment خفيف و très confortable، très confortable كي تلبسوه vraiment. Donc voilà، la qualité، j'ai rien à dire. La pointure جات هذيك هي 38، هكا يبان لكم شويه كبير، mais une fois تلبسوه normal توالفوا بيه. Voilà كيفاش يجي من تحت، حاشاكم. Voilà كيفاش يجي، vraiment j'ai rien à dire، la qualité zéro défaut. وعجبني بزاف بزاف كيما مع هاد la tunique مع بونطالون وهادو، vraiment تجي waouh، une tenue waouh. Deuxième article اللي هما هاد les bottines هادو aussi، عجبوني بزاف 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 بزاف. Donc voilà، جايين كيما هكا هكا، من هنايا transparents. انا نعطيكم كيفاش هكا جايين transparents، تاع هاد la saison، ماشي تاع الشتا بزاف. الاخرين pratiques في الشتا، mais هادو bien sûr non. Donc جايين كيما هكا، ال tissu تاعهم فيهم des pois هكا صغار تاع ال daim، ويجيو من هنايا كيما هكا en vinyle. وال talon تاعهم vraiment il est super beau، talon تاعهم شوفوا كيفاش داير هكا، effet miroir. Voilà، vraiment عجبوني بزاف هاد les bottines، même هما de très très. هذا جبتو la pointure 38، mais par contre جاني شويه صغير، كون جبت 39 c'est mieux. Donc وحده كي لبست 38 تجيب 39، c'est mieux. Les prix تاعهم raisonnables. نخلي لكم هنايا les photos تاعهم ملبوسين باش تشوفوا كيفاش يجيو. Voilà، وان شاء الله راح ندير لكم كامل هاد الحوايج، ندير لكم بهم تنسيقات كيما موالفه في les vidéos الجايين ان شاء الله. Voilà، sinon هادو هما les deux chaussures اللي كومونديتهم من le site. هادو هما les deux styles، vraiment هاد les deux styles راهم très tendance، très à la mode، تلقاوهم même هنايا. Donc كومونديت عليهم aussi هاد la petite pochette، هاد la mignonne pochette هادي. Donc جايه كيما هكا en noir، vraiment جايه très spéciale، très classe، chic. تلبسوها هكا مع حاجه، مع هاد les bottines ومع بونطالون هكا trench، vraiment تجي classe. Donc voilà كيفاش تجي كيما هكا في le noir. La matière تاعها، j'ai rien à dire على la qualité. تجي هكا cube، forme cube، ومن بعد من هنايا تجي هكا في simili cuir هكا en blanc cassé، وفيها هذه هنايا juste هكا، juste pour la décoration، هكا هاد اللؤلؤ هذا. Donc voilà، تهزوها كيما هكا، vraiment de très bonne qualité وتعطي une valeur la tenue تاعكم. Voilà، ومعاها aussi من الداخل تجي كيما هكا، ما تهزش بزاف bien sûr، ومعاها هاد la anse هكا في الطول. كيما قلت لكم تهزوها كيما هكا ولا تهزوها en bandoulière هكا، هذه طويله هكا في ال doré. Franchement j'ai rien à dire، عجبتني la qualité تاعها من كلش. Après كومونديت عليهم survêt. En fait هذه genre la qualité تاعها elle est bonne، mais ماشي كيما الاخر، ماشي كيما في la photo كيما في ال réalité. في la photo تبان لكم les textures واحده اخرى، mais في ال réalité بانت لي texture واحده اخرى. Sinon la qualité elle est bonne et le modèle كيما في la photo. Donc يجي le haut تاعها كيما هكا. simple، ومن تحت يجي فيه هكا. Voilà، من تحت كيفاه يجي فيه، تجي طويله، donc تاع وحده حجاب اللي تلبس حجاب. ومن هنايا تجي كيما هكا، فيها هاد les poches. Désolée pour le bruit. Donc جاية كيما هكا في ال rose، كومونديتها في la taille M. هذا le haut تاعها هكا، ومعاها هاد le pantalon. Le pantalon تاعها يجي كيما هكا simple، يجي كيما هكا في ال rose، من هو في هاد les traits jusqu'à تحت خلاص. Voilà، donc جاية كيما هكا. نخليكم la photo تاعها هنايا. كيما قلت لكم de qualité، خفيفه، ماشي ثقيلة تاع شتا ولا، جاية خفيفه، mais جاية هكا stretchy تاع on dirait une tenue de sport، mais la qualité تاعها مليحه، mais ماشي كيما في la photo. هذا ما كان، كي تشوفوا la photo راح تفهموني واش راني نهضر. Après j'ai commandé من عندهم هاد la doudoune. Franchement هادي mon coup de cœur. كومونديت عليهم هاد la doudoune، جاية هكا في ال blanc. هاد les doudounes جايين خفاف هكا، راهم très à la mode هاد la saison، surtout هاد l'effet اللي جاي كيما هكا خطوط، après يشكلوا لكم حاجة هكا. Donc هادو aussi راهم super à la mode. Donc كومونديت عليهم هاد la doudoune، تجي هكا قصيرة وخفيفه، هكا تجي style décontracté. Donc هذه même هي de très bonne qualité. كيما قلت لكم، franchement هاد الخطرة j'étais vraiment étonnée من la qualité تاعهم. Voilà، من الداخل zéro défaut، جاية هكا خفيفه، super belle معاهم. Voilà، donc هاد la doudoune نخليكم الرابط تاعها ثاني تحت في صندوق الوصف. Elle est super belle et de très bonne qualité. هذه كومونديتها في la taille M، وجاتني اكثر مني شويه، genre جاية oversize شويه، هذاك هو. Le dernier article اللي كومونديتو من عندهم هي هاد la ceinture. Donc جاية كيما هكا. Franchement les ceintures تاعهم جربتهم من قبل، de super bonne qualité. ال cuir تاعهم on dirait du vrai cuir. Voilà كيف تجي la boucle تاعها هكا، وهي جاية في ال noir، فيها هاد les clous partout partout، وفيها هذه من هنا aussi. Donc voilà، elle est trop belle هاد la ceinture تاني. La qualité والله j'ai rien à dire. Donc ننصحكم بهاد le site 1000%. La qualité تاعهم de très très bonne qualité. Voilà كيفاش تجي، جات باهيه مع la tunique. Voilà كيفاش تجي فيها هاد les détails. Franchement waouh، j'ai rien à dire على هاد le site. Vraiment félicitations على الخدمة تاعهم، les produits تاعهم، les articles تاعهم vraiment de qualité. Voilà، donc هادو هما الحوايج اللي وصلوني من le site Chinois New Chic. كيما قلت لكم، نخلي لكم الروابط تاعهم في صندوق الوصف، وما تنساوش تستخدموا ال code promo pour les filles اللي موالفين يشريو من les sites chinois. Voilà، استخدموا le code promo تاعي، نقصوا لكم 15%. Sinon البنات، كيما قلت لكم، هاد la tunique pour les filles اللي موالفين ديما يسقسيوني واش راكي لابسه ماجي ومنين et tout. هذه من la collection تاعي ماجدولين collection، مخدومة en simili cuir de très bonne qualité. هذه quantité تاعها très très limitée، mais par contre راح نحط لكم هنايا واحد la vidéo نتاع article واحد اخر درتو disponible في la collection. جاية une veste noire طويله، وتجي هكا مفتوحة من هنايا. Vraiment la découpe تاعها trop trop belle. تلقاو la vidéo في الانستغرام تاعي حطاتو. Donc ثم هذه le prix تاعها super raisonnable، de très bonne qualité، style tendance، la découpe تاعها waouh، و تلقاوها disponible في ماجدولين collection. Les tailles راهم disponibles، même هي شوية quantité limitée. Donc اللي بغات كوموندي تبعث لي message في انستغرام تاع la collection. Sinon اللي ما عندهاش انستغرام تكتب لي برك في تعليق الفيسبوك تاعها، نكونتاكتيها فيه، ولا تبعثوا لي في الايميل. Voilà، sinon بغيت نقول لكم ميرسي بزاف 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 على confiance تاعكم pour les filles اللي كومونداو علينا déjà. Merci على confiance تاعكم، ميرسي كي كومونديتو علينا، وشكرا لكم بزاف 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 على دعمكم وعلى كل حاجة تساعدوني فيها وتشاركوها معايا ونشاركها معاكم وكلش. شكرا لكم بزاف بزاف، وتهلاو في روحكم، ونتلاقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله.